السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخواتي واصحابي، اهلا بيكم في فيديو جديد في قناتي وقناتكم جوعتني. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض احلى خبيزة في الدنيا، ممكن ناكلها في الشتاء تدفي قلب السقعان وتدفي معدة الجعان. ما تنسوش تصلوا على النبي، واللي ما اشتركش في القناة يشترك وفعلوا زر الجرس واعملوا لايك للفيديو دوت لو الوصفة دي عجبتكم. وخلونا نبدأ كده ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة هنجيب المية المغلية ونحط فيها مرقة ماجي عشان نعمل المرقة اللي هنسقط فيها الخبيزة. أول ما تبدأ إن هي تسخن نروح حاطين عليها شوية الملح وشوية كزبرة وشوية البهارات المشكلة، وبعد كده تاخد غلوة نروح حاطين عليها حبة رز صغيرين مغسولين، وبعد كده ننزل عليها بالخبيزة بتاعتنا اللي احنا قطعناها في المخرطة، أو عايزة تضربيها في الكبة انت حرة. قطعتيها حتت صغيرة فتفتيها خالص، عايزة تهرسيها انت وشوقك. اول ما تاخد غلوه والتانيه والتالته ونلاقيها بدات تدخل في السوا، هنبدا ان احنا ندخل على الطشه الجميله بتاعتها. الطشه بتاعتها هي طشه الملوخيه يا ست الكل. اول حاجه هتجيبي السمنه وتسيحيها وتحطي عليها التوم، ونديله تقليبه يمين وتقليبه شمال ونلفه شويه لحد لما يبدا يستوي. واول ما تلاقيه اتفلفل واستوى نروح حاطين له الكزبره الجميله بتاعتنا اللي بتطلع احلى طشه في الدنيا. هنديها تقليبه يمين وشمال لحد ما نلاقيها ان هي خدت لون واتحمرت معانا. هننزل بيها على الخبيزه اللي استوت وبقت مستنيه ان احنا ناكلها وندفي بيها معدتنا، ونديها تقليبه والتانيه. بس استني، انت نسيتي الشقه. فين الشقه اللي هتطلع احلى نفس؟ واول ما تاخد غلوه هنشيلها ونغرفها. وادي الشكل النهائي لاجمد خبيزه ممكن تاكلوها في الشتاء يا سقعانين. كده الخبيزه دي الاكله رقم 2 من ضمن اكلات الشتاء. بص عامله ازاي، بص حلوه ازاي. بص حلوه ازاي، خبيزه للسقعانين. الله، دف قلبك يا سقعان. حاجه كده في الشتاء تدفي القلب والمعده ودف كل حاجه فيك. الله، كده بقى احنا عملنا الأكلة رقم 2 من أكلات الشتاء. الأولى كانت العدس، التانية كانت الخبيزة. استنوني في الفيديوهات الجاية من أكلات الشتاء كتير، استنوني تابعوني. اعملوا لايك للفيديو ده لو الوصفة عجبتكم، واللي ما اشتركش يشترك في القناة وفعلوا زر الجرس. استنوني الفيديوهات الجاية. سلام.